شوف اللي انت عايزه. طب انا مش داخل احور عليك على فكره. والله مش حاسسك شايفني بحور مش عارف بحور ليه. والله، الدخله غريبه بس انت فاهم قصدي. يعني انت مستغرب الدخله بس مش اكتر. شوف انت عايز ايه، ما تشغلش بالك. انا مش عارف اقول لك ايه الصراحه. مكانك يعني. الدبدوب ده بكام طيب؟ اهو ايه ده الدبدوب ده؟ ده ب 150 بس. دي شنطه ها؟ دي شنطه دبدوب اهو، لو عايزت اي حاجه في اي انا عايز وقت. ارخص حاجه عندك حاجات طيب. للمدارس وحاجات للكليات وحاجات للجامعات واختك خلاص، طب الصغيره بص يا حاجات عم. كبيره. طب بص مش بس عشان انت بالك. مش مقدر بس ان انا ظروفي يا صعبه. عم ولا اي حاجه والله، شوف اللي انت عايزه. انا عايزك بس عشان ما اكترش عليك، شوف بس اكل عيشك. يا عم امضي لك بس، انا معايا بطاقتي هنا، يلا طلعها لك ما بس. تطلعش حاجه بس اللي انت بتقوله ده. ما تشغلش بالك بس، شوف انت عايز ايه. تاخد دي؟ اه هاخد دي. تعال. طب انا واقف مستنيك هنا اهو. شكلك راجل محترم. انت عايزه مكانك ايه؟ بس انا مش عايزها كده من غير اي حاجه، انا عايز بس في يوم بس ما تشغلش بالك بس، شوف اكون جايب اللي لك انت عايزه. الفلوس. انت هتكون بتفتح امتى انا بفتح من 12 ل 12. الساعه 12 الظهر، انا 12 مش عارف. طب بالليل. اسيب لك ايه رهان شوف طيب بس انت عشان اسمك ايه؟ انا اسمي شهاب يا محترم. حبيبي يا شهاب. اخوك هاشم، لو عايزت اي حاجه المكان طب مكانك. بص يا هاشم بس اقفل يا عم بقى عشان بس انا محرج بس من الزبائن يا ده. عم مالكش دعوه بس، شوف انت عايز اسمعني بس اسمعني. انت بس دلوقتي واحد عايز تديني دي ببلاش، دي جاي عليك يا عم مش بالسعر هديك دلوقتي. ببلاش، لما يبقى معاك يبقى تعالى. يعني مش لما يبقى هنمشي معايا بقى. فلوس دي حقها قلت لي 200. 200 جنيه مش هديها لك ببلاش، ما تقلقش. يعني انا وقت ما يبقى معايا فلوس لما يبقى هديها. معاك فلوس تعالى خدها. اكيد. خلاص خدها معاك هنا، لما يبقى معاك فلوس هديها همشي همشي تشغلش بالك. خدها وامشي. خدها وامشي واللي انت عايزه. مكانك يا شهاب. السلام عليكم يا هاشم. عليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم يا صاحبي. تمام. انت مش واخد بالك مش واخد بالك من حاجه؟ لسه واخد مني الشنطه صح؟ اه. تصور ايه؟ على فكره كل دي كانت تجربه انسانيه. اللي انت عايزه مكانك. انت راجل محترم. اتفضل كده. بس عايز اقول لك حاجه، الفيديو ده مش دعايه يا جماعه قسما بالله. الفيديو ده بس في حق الراجل المحترم ده. هيقول لكم عنوانه. عنوانك فين؟ المنصورة، شارع بيرو، شارع الجمال، متفرع من شارع بيرو. اسألوا على مومنتو وما يتوهش. حبيبي يا هاشم. سعيدة. الف يا سلامه. باشا.